السلام عليكم. معكم خوكم السي محمد، مرحبا بكم في القناة. انا عاد دايز شفت هاد المنظر باركو داخل، علاش اللي ما نديرش شي فيديو؟ بعدا مشى يجيب الحوت ولقى البحر هايج ورجع، جاي راجع مسكين بحالو. ساكن جاتهم موفيطا ورا موفيطا، عاوتاني عطاهم يومين اخرى. حنا هنا تنتواجدوا في الوجه ديال القصر مولاي اسماعيل، هادو الاثار ديالو. هادو بان لكم مزيان حيت ضربه فيا الشمس. هادو كاملين حتى الليل. هذا كامل مشى قصر مولاي اسماعيل من هنا، هو غادي. هذا دابا الوجه اللي تيشوف في البحر من هنا، منين كانوا تيخرجوا المدافع، هذوك الشراجم ديال المدافع. سي ايه عاوتاني فين بلاصة الشراجم اللي فيهم المدافع. هذه الطريق اللي تدي المهدية، حنا قريبا في المهدية، حنا دابا في المول. هذه المكازة ما عرف واش تتبان، شوف هذه هي المكازة ديال اللي تيصابوا فيها البواط ديال السرديل، هي هذه. ما تيبان ليا والو. ايه هذه كاملة مشات مكازة. هذا راس المون، المنظر الجميل من تيخرجوا الباركوات. ايه هنا يبان حسن. هذا الصياد. داير القصيبه ديالو تيتسناها تصيد له. ليه كاين عاوتاني شي الصيادة راهم لهيه. تصيدوا مساكن كلشي على الله. من لهيها لقدام الشليحات، هذيك هي الشليحات. هي داك راس المون منين تيخرجوا الباطوات، لا الصغار ولا الكبار. خوتي خواتاتي ما تنساوش تدعموا هذه القناة باش تزيد القدام ان شاء الله. هاد البلاصة اللي لتحت هي اللي كان فيها لا بيلفي. اللي تسمع ب La Belle Vie غادي يعرفها، هذه البلاصة ديالها، حيدوا له الاثار ديالو. والسلام عليكم.